ديوان الصالحين، ديوان الصالحين على ربي والوالدين. لا كسرونا لا مغرف ولا بطاطا لا خرشف، يا ربي بنا والطف وسلك هذا الحاصلين. لا عندي دخان شعره والاخر يتكيف في بعره، والسيجاره عليه السهرة قالوا احنا خاطيين. واحد نص خبزه شاتيها والاخر للكلبه يرميها، والضربه ربي يعطيها لهذا الناس الفالسين. رحنا لاميري شفناها ورانا حرنا في يماها، مول القيشه يطحمها ساعة وحنا واقفين.